السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ هاني لاباس عليكم؟ نتمناو تكونوا بخير وعلى خير، وعيدكم مبارك سعيد، والله يدخلوا عليكم الصحة والسلامة وعواشركم مبروكه، والله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. كي دايرين؟ هاني نتمناو تكونوا كلشي بخير وعلى خير. مده طويلة غبنا على القناة في اليوتيوب، قناة ياسين فلوق، سميتي محمد ياسين. بزاف الناس يعني غبنا عليهم بزاف وما بقيناش كنلوحوا الفيديوين. بزاف كيسولونا في الفيسبوك، في الانستغرام، فين غيبت هادي. وانتم الخوت عارفين، مع حكم العمل، من العمل الدار، العمل الدار، العمل الدار، ما كنلقاش ما تصور، كنلقاش الوقت. يعني مع ديك ال stress اللي تجيبه من الخدمة وديك الايام، ما يبلكش تخرج وتصور. الصراحة طنجه فيها ما يتصور بزاف. لقيتوني في واحد البلاصة صورت لكم فيها، عاود صورت لكم فيها. هذه احسن بلاصة دا terrain كره لل campo. ها هو هنايا، حنا هنايا كما كتشوفوا. هذا نهار العيد خرجنا هنا مع العائله، لكم شي دوره هنايا مع ال campo. راه استأنفوا في الخدمه، يعني من بعد ما وقفوا الخدمة في الموندياليتو اللي كان هنايا في طنجه، من سالت الكره ديك الشيء صافي رجعوا يكملوا على هذا الحديد. ها هما كيعملوا هذا الحديد، كان مازال ما عملوه شي كامل. دابا كيركبوا هذا الحديد، من بعد يركبوا هذا الحديد وعاد كيجيو غيديروا له واحد القصدير من الفوق. يعني هذا الحديد غيولي بواحد القصدير عنده من هنايا، راه من هنا كاين واحد الطرف من الليهين و يقصدروه كامل. هاد الحديد غيبان على شكل قصدير كامل كيجي. المهم غيعطي واحد المنظر زوين بزاف. صراحة الملعب غيزيان بزاف. هنايا جالسين هنايا نتوما كتشوفوا، اما العائلات كيجيو هنايا، هما كيجيو في الطوموبيلات ديالهم العائلة. الصراحة واحد البلاصة هنايا يعني يا سلام، يعني هذه معروفة البلاصة تما الزياتن. بصراحة كيجيو لهنا الناس بزاف، هما كيجيو في الطوموبيلات ديالهم. واحد السيد كيعمل القهوة، راه هي الطوموبيل الزرقاء الصغيرة ديك، الهيركات. صراحة اجواء يا سلام هنايا. صراحة نتوما كتشوفوا الناس كيجيبوا العائلات، يعني البلاصة نقية نقية بزاف بزاف. صراحة احسن بلاصة تقدر تجي ليلة مع العائلة ديالك وتجلس فيها هنا الربيع، والمنطقة كبيرة بزاف وحتى الاحياء هنايا مزيانه. المهم وعلاش ما قلبتي كاين، يعني بغيتي شي قرعه الماء ولا شي حاجة كاين الحوانت هنا، القهاوي، المهم اي حاجة كاينه. نتوما كتشوفوا اخوتي الدنيا كيفاش جات غزاله هنايا، ما شاء الله ما شاء الله. نتوما الملعب كيفاش يرجع واعر، نتوما كتشوفوا كيعملوا هاد الحديد، نتوما كتشوفوا صراحة رجع واعر. انا نرجع لكم من الجهة اللي هين، من الجهة من هاد الجهة هادي وهاد الجهة هادي، وتشوفوا عاود تشوفوا المنطقة ديالو من جميع الجهة كيفاش رجعوه. ندير لكم واحد الدورة من هنايا بعدا من يكون ماشي، عاود نعمل لكم واحد هنا. الخوت كما كتشوفوا مفينيه عند مباد الحديد، نتوما كتشوفوا عندهم القضية هنايا مفينيه. هذه هي البلاصة ديال VIP، هذه البلاصة تما من هنا كيدخلوا هاد البلاصة هادي، كيدخلوا ديك الموظفين وديك المهم غير الشخصيات الكبار. هادي هي الباب ديالهم اللي كيدخلوا منها. نتوما كتشوفوا صورة الملك هنا، هادي هي الباب ديالهم الكبيرة خاصة بالشخصيات. عملوا هنا واحد المكعب ديال طنجة، هذا واحد الملعب هنا، هذه واحد القاعة ديال الرياضة فيها جميع التخصصات الرياضة. هذه كما كتشوفوا هذا وهذا مسابح جوج بهم، عاودوهم بالصباغه نتوما عارفين. هذا هنا واحد المكعب ديال مدينة طنجة، صراحة جواعر جواعر. هنا كاينين جوج، كاين واحد من هنايا واحد من الجهة ديال الملعب، يعني عملاق عملاق، يعني 65,000 متفرج اللي كيهز. عرفتي تبارك الله. دخلت لي هنايا، دخلت لي مين كنلعب مصر والفلامينغو على المركز الثالث. وهذا الخوت، وهذا هذا تخيل معايا دابا هذا كامل غيمشي به داير، غيدور الملعب كامل. هاد الالومنيوم هذا اللي عاملينه الومنيوم اللي كتشوفوا. اللي غيغطيو بها هذا الحديد كامل. تخيل الملعب كامل غيرجع الا هذا الباب الكبير هذا من لا، هذا الحديد كامل غيتغطى بهذا الالومنيوم، عرفتي؟ غيكون واحد يعطي واحد الديكور واعر للملعب. انا الخوت قربت لكم بزاف على الملعب لهنايا، نوريكم. ها هو الحديد اللي كيعملوه، هو هنايا الحديد هذا اللي كيلصقوه هنايا. دابا راهم هما دابا خدامين هاد الجهة السفليه هادي، قرابين باقي لهم غير هاد الترعه هادي يساليوها، هادي بقى لهم غير هادي يكملوا من الجهة الفوقيه، باقي لهم شي بزاف من الجهة الفوقانيه. المهم كل بلاصة منزل ليه الحديد ديالها. الحديد هو هذا، هو هذا اخوتي، هو هذا، عرفتي؟ اقسم بالله عرفتي قد شنو هو بالثقاله، والله العظيم. المهم شوفوا الخوت قد شنو هذا الحديد، شوف عرفتي، عرفتي كضرب، عرفتي ما كاينش يتحرك ولا عرفتي شي الحديد كيطلعوه بديك الكاميونات كيلصقوه بديك الالات. المهم راه ثقيل بزاف الخوت هذا الحديد، ثقيل ثقيل لواحد الدرجة كبيرة. هذا ما كيدي معاه لا ريح لا والو. كما كتشوفوا بالقطع، كل قطعه منزله بلاصتها، كل اتجاه منزل في بلاصتو. هانتوما كتشوفوها هو دابا، دابا يزيدوه غير في هاد البلاصة هادي، هاد الترعه هادي اللي مازال، ويكملوا من الجهة الفوقانيه. هانتوما كما كتشوفوا معايا الخوت من هنايا عند مسالي عاود من الجهة هادية، وزادوا حتى هاد الباريرات، هاد الشباك على هاد المنطقة ديال الدروج. ما كانش هذيك الشباك هذاك الازرق، زادوه على حساب الدروج. هانتوما شو ديك النهار كان لعبه هنا اتحاد طنجة ونهضة بركان. شو التيكية، شوف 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 التيكية مغطاة، شوف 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 هي الأزبال. شوف صراحة ما خصش يكون هيدا. شنو دابا فيه واخا الماتش سالا، دابا هادي 4 أيام تسالى الماتش ولا شنو. هذه هي الجهة خوتي الفوقانية ديال الملعب، هذه هي الجهة الشرقية ديال الملعب، الجهة الفوقانية هي الجهة اللي باقا بلا حديد كما كتشوفوا، باقا يعني ماشي بزاف، باقي يمشي بزاف ويساليوها بالحديد كامل وعاد يرجعوا ويعملوا له ديك الالومنيوم. خوتي هنا كينتهي معنا الفيديو ديالنا، نتمنى يكون استفدتوا من الفيديو، يكون عجبكم الفيديو. الا عجبك الفيديو ما تنساش تخلي معك واحد اللايك، واللي مازال ما اشتركش معنا في هذه القناة اشترك معنا، وتحياتي لكم، شكرا بزاف و باي. ان شاء الله شي فيديو اخر ان شاء الله من بعد، ان شاء الله يا ربي ما يكملوا هذا الحديد، من بعد يعملوا الالومنيوم ان شاء الله. ثاني نعمل لكم هنا شي فيديو ان شاء الله، واي حاجة خليوها لي في ال commentaire الا بغيتو نتبع لكم الاحداث هنا في الملعب. نبقى نجي من العمل ان شاء الله يا ربي، نبقى نتبع لكم الاحداث هنا مازال ان شاء الله، غيكونوا يعني الاحداث ديال الملعب. وهذا ما كان، خليو اي حاجة خليوها لي في ال commentaire، عجبك الفيديو ما عجبكش خليها لي باش نعرف راسي واش يعني عملت لكم شي حاجة مزيانه يعني مفيدة ولا ماشي مفيدة. وشكرا لكم، تهلاو في راسكم.